باش المواطنين يقاطعوا الانتخابات، باش المواطنين يعكزوهم، يقول لك والله لا صوت، علاش غنمشي نصوت؟ علاش هادشي؟ لان الاغلبية ما تصوتش، غتبقى واحد الاقلية غيدوروا معاها لان جوعوها، وغادي يعطيهم 200 و1000 درهم و500 درهم وغتمشي تصوت، وعندهم المريدين ديالهم واحد الاقلية. راك شفتوا اجار كيهدد كاع في المغاربة، راه الا ما كناش حنا الطوفان هو اللي من بعدنا. شوف حكومة باترونا اش دايرة. الله يدير تاويل الخير، والله يحفظنا ويحفظكم، والله يسر اموركم. الانتخابات المقبلة الانزال، كل واحد يختار حزب سياسي. مستقبل ديالنا هذا، مستقبل كل مواطن المغربي. انتم شفتوا اش كنعيشوا دابا، انتحارات ما عمرها كانت في تاريخ المغرب، عدد ديال الانتحارات اللي كاينين، الجرائم في تزايد لان البطالة، لان الناس ما لاقيين ما يديروا، الحريق، الضق، الناس غاديين ما كاين. الله يعطيك الصحة. ايوا شنو بغيت؟